والله من 9 سنين هذا المرض ببركة، من 9 وهاي قعدته. في الطريق بين جبال حارمة ووديانها قادتنا الحافلة لمنزل بسيط تعيش بين جدرانه كتل من الهموم والآلام. في هذا المكان تقطن عائلة معدمة يغزوها الفقر من كل جانب، إلا أن كارثتهم الأكبر تكمن في الأمراض التي لحقت بعض أفراد العائلة. محيو كان عمره 9 أشهر، 9 سنين، كان يمشي نظامي، ما في يعني إنه عقل، إنه بتفكروا ما في شيء. عندما عملت له التحاليل قال لي هذا اسمه مرض خمول عضلي، بيمشوا وبس صاروا بال9 وما فوق بيبركوا. صار عنده هو ما بقول لك إنه صعبة، إنه كان عم يمشي وبرك. النقطة هاي كانت عنده صعبة كتير. المرحلة اللي مر فيها بعمره 10 سنين كتير كانت صعبة عنده، إنه يشوف رفقاته عم يمشوا وهو لا. حالة محيو وحدها قادرة على شغل العائلة بأكملها وتكبيدها مصاريف كبيرة تعجز عنها أغلب عائلات المحرر، إلا أن قصتهم لم تنتهي هنا، فمحمد شقيق محيو يعاني أيضا من أمراض أرهقت كاهله وكاهل العائلة. محمد يعني هلأ صار له تقريبا 4 سنوات برك، وقع، فزع من شغلة، وقع وانكسرت رجله، ضل بارك ما بقى يحسن يقوم. هلا حاليا ايه بيزحف، لساته بيزحف، بس صار بال15 بيبرك لحاله، بيتراجع، ما بيحسن يتحرك. هلا بيحسن يحرك اجرياته ودياته ايه، بس بصير مثل محيا. هو صاير بعد ما فهم الوضع وهيك صارت عنده يعني المسألة شوي صعبة، انه بلاقيها انه انا عم غير له، بدل له كل شيء انا، يعني انا ايده، انا اجره، انا نظره، انا حكي، كله شيء انا، يعني ما بيحسن هو يتحرك اي شيء. يعني اذا كانت كاسة المي حده ما بيحسن يشيله. معاناة انه كمان هو نقى شوي، بده يطلع، ليه الاولاد برا بيلعبوا بدي اطلع انا معاهم. إيه بقول له اطلع، يعني حطه على كرسي برا قعده، لا ما بدي، بدي اركض مثلهم. اكثر احتياجاتهم هن الحفوضات والدواء اللي عم ياخذوه، هذا الاحتياجات اللي عندهم. يعني عم بلاقي صعوبة بانه لاقي الحفوضات العجزة، لانه قليل موجود من هدول الحفوضات. بس علاج الفيزيائي يعني محمد ايه، بس محمد ما بيحسن، لان محي عنده انفتاح عند الركب، صار ما بيحسن يسكر اجريه. محمد في مجال انه يسكر رجليه، بس محيو لا، لانه محمد صحيح انه عنده ارتفاع درجة المرض اكثر من اخوه ب 450 درجة ارتفاع محمد. والدة الطفلين لم تكن أفضل حالا منهما، فقد أرهقتها هموم الحياة وهموم أولادها، وسكنت الأمراض في جسدها المنهك، وبات زوجها عاجزا عن تقديم علاجاتها بشكل مستمر. أنا معي ضغط وسكري، صار له معي تقريبا 3 سنوات السكري، والضغط صار لي 14 سنة في معي الضغط، ضغط وراثي طلع.